السلام عليكم اخوان ديالنا، كي دايرين؟ بخير هانيين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جاونا شي زواقات في الكشخه الاماراتيه. الشكل ديالها عشاق الاسود، حتى هو راه جا الشكل ديالو. راه كان مفقود هو، كاين دابا، راه هو جا. يعني اللي يحتاج شي حاجة في الكحل راه كاينه. عشاق الباج، عشاق الباج، الناس اللي كتبغي شي حاجة ادميه، تبارك الله كي دايرة. اسمحوا لينا المشاهدين، راه ما كنلقاوش الوقت باش كنصوروا لكم. يعني راه كيجيو تبارك الله زواقات وكيمشيو وكيجيو زواقات اخرين. يعني ملي كنلقاو شي فرصة راه ضروري ما كنشاركوا معكم. يعني اي حاجة كتدخل تبارك الله. هذا ما شاء الله حتى هو نشاركوا معكم هذا الموديل تا هو تبارك الله، راه تا هو يعني لقى اقبال تا هو. يعني هذا راه البرونز، يعني اللوين ديالو تبارك الله راه برونز. بالنسبة لل noir تا هو، ها هو دخل تبارك الله. هاد الزويقه زوينة، يعني فيها الساتان من هنا. عندنا هنا بلا موسلين بلا les strass. فيما يخص الكشخه الاماراتية، يعني كامل جميع الالوان ديالها، جميع الاشكال. كاين حتى les châles ديال النمر كيتواجدوا عندنا، يعني كلشي. ما يخص الفولارات ديال الحرير 100% تا هما راه كيتواجدوا عندنا المحل. كاين تبارك الله الوينات زوينين. المصري تا هو راه كيتواجد عندنا تبارك الله. حتى الماليزي تا هو راه كيتوفر عندنا هنا. هاد les châles تا هما ديال les strass، تا هما راه تبارك الله كيجيو زوينين. يعني اللي محتاج شي حاجة يتواصل معنا في par واتساب، يتواصل معنا، وراه حنا راه كنديروا livraison للمغرب كامل وخارج المغرب، راه كنديروا la livraison. اللي محتاج شي حاجة راه مرحبا به. عندنا هاد الشكل تا هو ديال المناسبات، السيراميك، يعني الكافيار ديال المناسبات تا هو راه رجع. يعني كاين بعض الكليانات راه كيسولونا عليها وحنا وفرنا ليهم. يعني اللي محتاج شي حاجة الشكل ديالو، يعني راه وفرنا لهم قدر الامكان واحد الكمية يعني مهمة. يعني موديلها ما بقاش في السوق ولكن وفرناها، يعني حاولنا نوفروها. يعني كيجي ال client كيقول لك بغى شي حاجة ديال المسلم ديال المناسبات، يعني ما كيقدروش على هاد الحرارة اللي كاينه هاد الايام هادي. يعني حاولنا نوفروا لهم هاد la mousseline هذا ديال الكافير، حاولنا نرجعوا ليه. مرحبا بالجميع.